كان في راجل طيب من آبائنا الطيبين، كان بيحب الخير لكل الناس، وكان عايش في مدينة من المدن. وفي يوم من الأيام كان ماشي في إحدى الطرق التي يمشي الناس فيها، فلقى غصن شجر على الأرض، غصن فيه شوك مرمي على الأرض في وسط طريق المسلمين، وشاف إن الناس هتتأذى منه. فالراجل فكر: مين اللي رمى الغصن ده عشان يأذي الناس؟ مين اللي رمى الزبالة في الشارع كده عشان تأذي الناس وتعور الناس اللي ماشية؟ هل فضل يسب ويشتم في اللي رمى الغصن عشان يأذي الناس في وسط الطريق؟ هل فكر ان هو يمشي من غير ما يلمس الغصن عشان مثلا هدومه ما تتوسخش او ايده ما تتوسخش؟ ما عملش اي حاجة من الحاجات دي، ولا فكر في اي حاجة خالص في راحته الشخصية. فكر بس في راحة المسلمين، فكر بس ان الغصن دوت ممكن يأذي مسلم او طفل مسلم او شيخ مسلم ماشي في الشارع، يعور انسان او يعور طفل او طفلة. فلما شاله وحطه في جنب او رماه بعيد عن طريق المسلمين، فاز برضا ربنا وبمغفرة ربنا سبحانه وتعالى. القصة المتواضعة الصغيرة ما بتفكرناش بحديث للنبي صلى الله عليه وسلم، فكرنا فعلا بحديث للنبي صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق، فقال: والله لأنحين هذا عن المسلمين حتى لا يؤذيهم، فدخل الجنة. الله أكبر. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا نبينا يا رسول الله. وفي قول آخر عن أبي هريرة في رواية أخرى عن أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت رجل يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. راجل بيتألف في الجنة وبيتنعم في الجنة ويترغد في الجنة ويأكل من ثمار الجنة عشان حاجة بسيطة جدا: قطع شجرة كانت بتأذي الناس في طريقهم. والنهاردة ما أكثر المؤذيين في الشوارع، وأكثر من اللي بيرموا الزبالة في الشارع على جيرانهم وعلى الناس. العمل الصغير اللي انت بتعمله في نظرك انت صغير وعند ربنا كبير. العمل اللي انت بتعمله في نظرك صغير وعند ربنا كبير. فسارعوا في عمل الخيرات. السلام عليكم ورحمة الله.